سالو تو الموند، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا رجعت لكم بعد غياب فتره من الزمن. كانوا عندي انشغالات كثيره، الله غالب ما كنتش نلحق ندير لكم دي فيديو، من الان راني عدت ورجعت لكم باش نكمل لكم البرنامج اللي قلت لكم عليه في اول فيديو. برنامج بزاف شباب، مع كثره الانشغالات تاعي ما لحقتش باش ندير لكم لي فيديو ونكمل لكم هذا البرنامج. من الان راني رجعت باش نكمل لكم وندير لكم الدروس اللي حبيتو مع البرنامج تاعي اللي موجدته لكم. دونك فكروني في الفيديوهات السابقه واش درنا، نفكروا مع بعض. كنا درنا الاساسيات تاع الخياطه، درنا لي تيرم تاع الخياطه، درنا لا مونج دو باز، لا جوب دو باز، لو كورساج دو باز، رحنا لي ترانسفورماسيون، درنا ترانسفورماسيون تاع اون روب طوات. رحنا والان راح ندير لكم، مازال ما قعدت لنا حاجه ما درناهاش في الاساسيات تاع الخياطه اللي هو لو بونطالون دو باز. اليوم في الدرس هذا راح ندير لكم باترون تاع بونطالون دو باز ولا الباترون الايطالي. بزاف اللي يحوسوا على الباترون الايطالي. اليوم معايا راح نديرو باترون تاع السروال الايطالي. دونك راح تتبعوا معايا خطوه بخطوه، واي اسئله اكتبوا لي في التعليقات. اي موضوع ولا اي باترون حابين ديروه ولا اي حاجه اكتبوا لي في التعليقات، راح نرد على كل التساؤلات ديالكم وراح ندير لكم كامل واش راكم حابين. دونك راح نبداو الدرس تاعنا. تبعوا معايا. الحاجه اللي راح نبدا بها في الباترون دو باز تاع البونطالون، الحاجه الاولى راح نوريكم المقاسات اللي راح تسحقهم، لي ميزور اللي راح تسحقهم في البونطالون، اللي هي عندي لو تور دو تاي كنا شفناه ديجا في الفيديو تاع اخذ المقاسات، اللي هو لو تور. ناخذ لو تور تاع لا تاي تاعي. عندي لو تور دو هونش، عندي هنا 100. راح ناخذوا لي ميزور تاع تاي 40 هنا. دونك نتوما كل وحده راح تاخذ لي ميزور تاعها ولا تاع لا بيرسون اللي راح تخيط لها البونطالون ولا راح دير لها الباترون. دونك لو تور دو هونش ديالي اللي هو هاوليك لو تور، ناخذ لا بارتي فورت تاع لي هونش ديالي، وهذا هو لو تور دو هونش ديالي. داكور. نروح لو مونطون. لو مونطون جامي مازال ما شفناش ديجا لو مونطون. لو مونطون كيفاش نقيسو؟ راح ناخذ من لا طاي، ناخذ بوزيسيون اسيز، راح تكون لا بيرسون ديالي قاعده ونحكم من لا طاي، راح نروح حتى وين تحبس الكرسي ديالي. داكور. نبدا لو تراسي ديالي تاع لو بونطالون، ندير لي لين دو كونستركسيون ديالي. بون راح نبدا لو بونطالون ديالي، راح ندير لي لين دو كونستركسيون ديالي، راح ندير نسمي مستطيل. اوبس ça commence. وندير نص مستطيل. راح ندير نقطة أ. فوالا. نروح نحط لو مونطون ديالي اللي هو 26. راح ندير 26 لو مونطون ديالي وندير نقطة 1. فوالا. ندير لا لين. نروح نحط لونغور جونو ديالي، هذه هي لا لين دو تاي، هذه لا لين دو تاي، هذه مونطون. صافي. هنا راح نخرج لا فورش تاع البونطالون، نروح نخرج الجونو ديالي اللي هو من لا طاي. قلنا من لا طاي للجونو شحال عندي 57. نروح نحط 57 ديالي، نروح نحط 57 ديالي. فوالا. ندير النقطة 2، هذه لا لين دو جونو. داكور. فوالا. نروح نحط الطول تاع البونطالون ديالي شحال عندي 1 متر. دونك انا هنا راح ندير من 1 لبوان 3 راح ندير 1 متر. دونك انا من 1 هنا ما راحش نحسب في الطابله ديالي شويه صغير، دونك نتوما ديروا 1 متر. ابخي على حساب الطول تاع البونطالون اللي راكم حابينو لا شوفي، حابينو راكم حابين ديروا. دونك هنا بوان نيميرو 3 هذا لونغور ديالي، لونغور تاع البونطالون ديالي. داكور. فوالا.
قواعد راح نطبقهم. داكوغ، دونك تبعوا معايا. هنا راح نطلع 6 سنتيم، راح نطلع ب 6 سنتيم وندير النقطة 4. هذه لا لين دونش، هذه لا لين دونش، وندير النقطة 4 ديالي. اوكي، راكم معايا هنا؟ فوالا سي بون، تري بيان. هنايا نروحو للنقطة 5 اللي هي نقطة 5 لو تور دو هونش ديالي. راح نخرج لو تور دو هونش هنا في الدوفون. لو تور دو هونش ديالي راح نقسم على 4 كما قلنا في الدروس السابقة. قلنا لي تور كامل نقسموهم على 4. دونك عندي لو تور دو هونش ديالي ديفيزي باغ 4 موان 1. دونك شحال عندي هنا؟ عندي 100 ديالي ديفيزي باغ 4 صافي 25 موان 1 صافي عندي 24 سنتيم. دونك 4 5 عندي 24 سنتيم. داكوغ، فوالا هذه هي النقطة 5 ديالي. هذه هي النقطة 5 ديالي. واش راح ندير؟ راح ندير لين دروات بيربونديكولير. فوالا راح ندير زاوية قائمة، لازم هنا زاوية قائمة. راح ندير فوق نقطة 6 وهنا على لا لين تاع لو مونطون راح ندير نقطة 7. اوكي، فوالا نروح للنقطة 6 ديالي. راح ندخل ب1 سنتيم وندير سي بريم، وهنا راح نخرج ب 0.5 وندير 5 بريم. داكوغ، ابخي جويندر لي لين ديالي، جويندر لي بوان 5 بريم 6 بريم لين دروات. فوالا داكوغ، نروح للنقطة 8 ديالي. نقطة 8 ديالي واش راح ندير؟ لو تور دو هونش ديالي. بون خرجنا لو تور دو هونش سي بون. هنا 1 4 طلعنا ب 6، هنا 5 8 راح نخرج ثانيتك ب 6 سنتيم. داكوغ توجور. فوالا دونك هنا 5 قلنا نديرو 6 سنتيم وندير النقطة 8 ديالي. اوكي، ها ابخي واش راح ندير؟ نحوسو على النقطة 9 اللي هي الميليو تاع لو بونطالون ديالي. دونك واش راح ندير؟ 4 8 راح نقسمها على زوج وندير نخرج النقطة 9 تاعي اللي هي وسط تاع البونطالون ديالي. عندي هنا 30 ونص، دونك راح تكون عندي 15 25 وراح ندير الوسط تاع البونطالون ديالي. نقطة 9 قلنا. اكتبوا النقاط هكذا باش تعرفوا، باش كي تعاودوا وحدكم تعرفوا واش راكم دايروا. داكوغ، وكتبوا. كاين بزاف اللي قالوا لي راه نتبعوا الدروس ديالكم وانا دايرين كاغني ولا انا اللي نكتبوا في الدروس. دونك بيان سي بيان، دونك تبعوا معايا الدروس كامل وديروا لي تراسي ديالكم وديروا كل شاك تراسي ديروا قدامه الكور ديالو. اكتبوا ديروا دي نوت، واي اسئله اكتبوا لي في لي كومونتير. ان شاء الله راكم تستفادوا معايا وان شاء الله نفيدكم قدر ما نقدر. دونك سي بون، درنا نقطه 9 الفوق النقطه 10. دونك هنا جي راح نسمي جي لا لين دو جونو جي، وهنا ال راح نسمي ال باسكو لا لونغور ديالي تاع لو بونطال. اوكي، واش راح ندير ابخي؟ واش قاعد لي ندير؟ نروح جي ديالي نخرج لا لارجور تاع الجونو. لا لارجور تاع الجونو واش درنا لو تور تاع لو جونو ديالي. لا لارجور تاع الجونو واش عندي 42. دوك هنا قاعده راح نطبقها. قاعده تاع الجونو ديالي اللي هي هنا واش تقول؟ لا لارجور الجونو ديالي نقسمها على 4 نقصلها 0.8. هذه قاعده نطبقها. طاحت لي هنا شحال عندي 42 قسمتها على 4 نقص لها 0.8 طاحت لي 9.7. دونك هنا راح ندير جي 1 راح نسمي جي 1 9.7 ومنها نسمي جي 2 وندير 9.7. فوالا داكوغ. دونك هادي جي 1 وهادي بوان جي 2. اوكي، نروح واش راح ندير؟ جي 1 راح نربطها مع النقطة 4. حندير لين دروات مع النقطة 4
و جي 2 مع النقطه 8. اوكي. وهنا لا لونغور ديالي راح نهبط لين دغوات، نهبط لين دغوات. استخدموا توجور لي كير ديالكم باسكو تسحقوا بزاف الزاويه قائمه، باسكو لو كان ما تخدموش بالبيربونديكولار الباترون ديالكم راح يخرج لكم معوج اوتوماتيكمون، الخياطه ولا البصاله راح تخرج لكم معوجه وراح تخرج لكم الحاجه بيان فيني. داكور. هادو نصائح نقدم لكم اياهم، خذوهم بعين الاعتبار. الوغ عندي L1 راح نسميه L1 وحنسميه L2. اوكي. الوغ واش قاعد لي هنا؟ حبسنا في النقطه 8 9 10. راح ندير هنا هاد التقاطع ديالي مع لا لين تاع المونطون، مع لا لين هذه راح نسمي النقطه 11، نسمي النقطه 11. اوكي. ابخي راح نربط النقطه 11. اوكي. راح نربط النقطة 11 مع 5 بريم اون كورب بالبيروكي ديالي. داكوغ. هضرنا في الدروس السابقة على الاستعمالات تاع بون ما هضرناش عليهم، معليش ندير لكم في الفيديو حنوريكم استعمالات تاع هذا البيروكي. هلا ناخذ البيروكي ديالي هكذا، فوالا، وندير لا فورش ديالي، هذه نسموها لا فورش، نلقاوها غير في البونطالون. داكوغ. فوالا. واش قعد لي؟ خلاص كملنا. قعدت لي لا بانس، لا بانس تاع لو بونطالون ديالي. دونك لا بانس ديالي راح ندير فيها هنايا 2 سنتيم، دونك راح ندير 1 سنتيم من جهه و 1 سنتيم من الجهه الاخرى. ولا هوتور تاع لا بانس ديالي راح تكون 10 سنتيم، راح ندير 10 سنتيم وندير لا بانس ديالي. اوكي. واش قاعد لي هنايا؟ قاعد لي لو تور دو تاي ديالي، مازال ما خرجتش لو تور دو تاي. لو تور دو تاي كيما قلنا شفنا في ليونش قبيله، قلنا لي تور نقسموهم كامل على 4، دونك لو تور دو تاي ديالي راح نقسمها على 4 ونزيد لها 2 سنتيم لا فالور تاع لا بانس ديالي. داكوغ. دونك لو تور دو تاي ديالي عندي 76، نقسمها على 4 نزيد لها 2 سنتيم ونشوف شحال طاحت لي هنايا. طاحت لي 21. دونك انا من 6 بريم راح ندير 21 ديالي، وندير نقطه، حبسنا في النقطه 11، دونك راح ندير النقطه 12. داكوغ. من نقطه 12 راح نطلع ب 1 سنتيم، هذه شفناها في لا جوب، لازم نطلع ب 1 سنتيم في لا طاي، سينو ما تجينيش لا فورم شابه في لا طاي، راح يجيني هابط ما نقدروش ميم با نسقموه. دونك عندي راح نسمي 12 بريم. نحكم البيروكي ديالي، نشوفوا الفيديو تاع لا جوب دو باز، راح تلقاو هذه الخدمه خدمناها في لا جوب دو باز. نحكم البيروكي ديالي اي نطراسي لا فورم تاع لا طاي ديالي. واش قاعد لي؟ لا فورم تاع ليونش. نحكم البيروكي ديالي ونطراسي لا فورم تاع، قلنا ليونش ما ناخذوش الجهه البومبي بزاف وما ناخذوش الجهه البلاط، ناخذ الجهه الموين، باسكو كان ناخذ الجهه البومبي راح تخرج لي معبنه في الخياطه. داكوغ. سورتو وحده اللي ما عندهاش كامل ليونش. فوالا. فوالا. هذا هو البونطالون ديالي. ما ننساوش لي زانفورماسيون ديالي. عندي هذا هو دوفون ديالي تاي 40. داكوغ. هذا هو البونطالون دو باز ديالي. واش نسحقو باش نفصلو؟ الحاجه اللي نسحقها هذا توجور نخدمو ونديرو لي تراسي تاعنا، ابخي ناخدو غير الحاجه اللي نسحقوها، هذه وريتها لكم ديجا في الفيديوهات السابقه. دونك واش نسحق في البونطالون ديالي؟ هاولي البونطالون، فوالا. قعدوا لي هادو راح ناخذهم ليجيرمون. بون ناخذ لي كير قبل، ناخذ لا بانس، هذه لا بانس تاعي نسحقها. عندي هذا، ها واش نسحق، نسحق طول
عندي ان كرون ولا ان روبير درنا عليهم ديجا. فوالا هايليك. وهنا راح تكون عندي ناخذ بيروكي طويل، سمحوا لي دقيقه. ناخذ بيروكي طويل وراح ندير اون فورم هنا راح تكون ليجامون كوربي. نفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى، تكون ليجامون كوربي. فوالا هذا هو البنطلون في باز ديالي، هذا هو الدوفون، هذا هو اللي ناخذو باش انا نغلوفيه بالبابي كاربون لابولات كيما وريت لكم في الدروس السابقه. هذا ابخي ديروا لو ترانسفورماسيون تاع البنطلون اللي حبيتو، ابخي نشوفوهم في فيديوهات اخرى. اكتبوا لي في التعليقات واش راكم حابين، نديرو بنطلون سليم ولا نديرو باديف ولا نديرو ان كاري ولا واش حبيتو نديرو كلاسيك، باسكو هذا لا باز برك. لي ترانسفورماسيون حاجه اخرى، اوكي، باسكو هذا لا باز اللي تنبدو هو ابخي كي تبداو ديروا عليه ترانسفورماسيون تاع الموديل اللي راكم حابينه. داكور دونك فوالا هذا هو الدوفون ديالي. ابخي كي ديروا له ترانسفورماسيون باش نروحو نديروا له لي فالور كوتور اللي هي حق الخياطه. داكور دونك فوالا هذا هو الدوفون ديالي. جيسبر تكونوا فهمتوه. اكتبوا لي في التعليقات اي اسئله، اي حاجه، اي نقطه ما فهمتوهاش. ابخي دوك نشوفو نروحو لو دو ديالنا نكملو الظهر تاع البنطلون تاعنا. فوالا لي في نروحو نكملو لو دو ديالنا. بون لا باز راح تقعد نفسها هي ونروح نخدم عليها لو دو ديالي. دونك تبعوا معايا مليح وركزوا معايا. هاني راح نبدا. حبسنا في النقطه 12. دونك نقطه 13 ما عنديش، ما تحوسوش عليها، راح نروح للنقطه 14. دونك 9 راح ناخذ الوسط ديالي، هذا هو لو دروا فيل ديالي، هضرنا عليه ديجا في الفيديوهات السابقه، والخدمه ديالو اللي لازم يكون في البنطلون ديالي هو الاساس. اوكي نروح للوسط ديالي، نروح للنقطه 9 ونروح نخرج بزوج ونص، زوج ونص، وندير النقطه 14. ركزوا معايا مليح وتبعوا معايا، كيما قلت لكم اي اسئله كتبوا لي. نقطه 14 فوالا 14. نروح للنقطه 15 14 15. دونك 14 15 راح نروح من جهه تاع الفوق، راح نخرج ب 6 سنتيم، راح نخرج ب 6 سنتيم. راح تجيني سوا في النقطه 5 ولا 5 بريم 5 بريم 6 ونص 6 ونص 6 ونص، راح نخرج ب 6 دمي 6 دمي. راح تجيني في النقطه 5 فتحه، راح تجيني 5 بريم، راح ندير النقطه 15. داكور قلت 14 15 هي 6.5 6.5 كي حسبتها من 14 طاحت لي في النقطه 5 بريم. دونك 5 بريم هي نفسها في النقطه 15. نروح للجونو ديالي. الجونو ديالي توجور هادي خدوها قاعده وشفاو عليها مليح. توجور البونطالون ديالي لا باز لو دو الظهر ديالي كبير على الدوفون بان دمي. داكور سواء في الجنو سواء في لا لونغور. كي تشوفوا دي بونطالون تحطوا البونطالون ديالكم، نقول لكم هنايا راح نحكي لكم واحد الحكايه صغيره هكذايا، نقطع لكم الضغط شويه. كي كنت صغيره كانوا يشتروا ملي كنت صغيره كان عندي الهوس هذا تاع الحوايج. دونك كنت نشوف دي بونطالون كي كانوا يشروا لي، نشوف توجور هذا البروبليم تاع لو دو كبير على الدوفون. توجور نقول بلي هادو ما البونطالون نقولهم يشروهم لي رخاص ماشي كاع ملاح. توجور عندي هاد البروبليم. ومن بعد كي كبرت وليت نشري لي بونطالون باش نشري انا روحي كيف نفس البروبليم. حتى ابخي فقت كي قريت ودرت الخياطه كامل فقت باللي لو دو لازم يكون كبير على الديفون باي دمي، باسكو عندنا لي فاس. دونك كان عندي بروبليم كبير ملي كنت صغيره، ولا عندي الهوس هدايا لازم نكتشف هذيك الحاجه سورتو في الحوايج. فوالا دونك نتوما خدوها قاعده هاديه باللي لو دو لازم يكون كبير على الديفون باي دمي. دونك كي تحطوا لي بونطالون ديالكم راح تشوفوا باللي لو دو كبير على الديفون، راح تشوفوا هذيك لا ديفيرونس ميم كي تفصلوا. دونك شوفوا معايا هنا جي وجي دو. دونك هنا راح نخرج باي دمي ونسمي النقطه جي 3، وهنا راح نخرج على جي 2 باي دمي ونسمي النقطه جي 4.
نفس الشيء بالنسبه للال. كنت نضحك كي تفكرت وليت نضحك على روحي. قلت ملي كنت صغيره انايا وانا نقول خاف فيهم ديفو اون مارك، كي وليت نشريهم وحدي نقول كيفاش هاد لا مارك هادي غنشري غالي وبعد تيك نفس الديفو. سي با نورمال. فينالمون هو البونطالون يتفصل هكذاك. الوغ هنا قلنا خرجت باي دمي سميت بون هذه الاولى ال 1 سميت ال 2 وهنا بون ال 3 وهنا راح نسمي ال 4 داكور. ابخي راح نربط النقاط تاعي. دونك انا عطيت لكم هذه القاعده تشفاو عليها مليح باش ما تزيدش ما تغلطوش كي تشوفوا لي بونطالون هكذا كيما انا. هاني ربطت النقاط ديالي. اوكي دونك هنا واش راح ندير؟ راح نروح للنقطه ديالي نقطه 15. قلنا نقطه 15 نروح للنقطه نحوس على النقطه 16 نروح للنقطه 16 ديالي اللي هي لو تور دونج. راني في لاني دو اونج لو تور دو اونج ديالي ديفيزي بار 4 بلس 2 نروح نحوس نشوف شحال طاحت لي 15 16 طاحت لي 27. دونك راح نروح بالنقطه 15 راح ندير 27 ديالي. 27 ديالي جاتني هنا بون نحيها نخليها هنا. هذه هي نقطه 16 ديالي. فوالا نقطه 17 اللي هي لا فالور تاع 14 16 هي نفسها لين القيمه اللي نلقاها نروح نحطها من جهه تاع 17. دونك 14 16 نشوف شحال طاحت لي. طاحت لي نقولوا 20. نروح ندير 14 16 راح ندير 20 نقطه 17 ديالي. هاي هي النقطه 17 ديالي. اوكي واش نروح ندير؟ راح نربط النقاط ديالي جي 1 مع بلوتو جي 3 مع 16 والجي 4 مع 17. نروح هاي جي 3 ديالي. ابخي برولونجي لا لين نطولها للفوق. يعني ديالي ونروح للجي 4 جي 4 وندير مع نقطة 17 ديالي. اوكي 16 17 نقطة 18 نقطة 18 ديالي اللي هي 1 راح نطلع ب 2.5 على النقطة 1 راح نطلع ب 2.5 وندير النقطة 18 ديالي. اوكي نقطة 18 راح نربطها مع النقطة 15 لين droite. ابخي نروح نحط ليكير ديالي على لا لين هذه النقطة 15 ونروح ندير لين دغوات. لازم تكون عندي هنا زاوية قائمة. سيروح يخرج لي العمود. هنا لازم تكون عندي زاوية قائمة. داكور فوالا حبسنا في النقطة 18. راح نحوس على النقطة 19. على بالي بلي راح يجيكم شوية كومبليكي. ابخي كي تكملوهم وتلونوا كيما دلونت لكم ديفون راح يبان لكم هذاك البنطلون اللي راح تفصلوه وتحطوه على القماش. فوالا نقطة 19 اللي هي راح نحسب 12 تنحاولي 12 بخيم. راح نحسب من جي 1 12 بخيم اللي نلقاها راح نحطها من جي 3 وراح نحط النقطة 19 ديالي. دونك راح نحسب 12 بخيم جي 1 راح لي 52. كل واحد شحال طاحلو. هنا راح نحط نقطة 19 تاعي. هايلي وين جاتني النقطة 19. اوكي واش قاعد لي النقطة 20 كيفاش نحسبها؟ نقطة 20 اللي هي من نحسب من نقطة جي للنقطة 19. شوفوا شحال طاحت لي 2 ونص. راح نحط واش طاح لي راح نحطو هنا. راح نحط ندير هاي لك وين جاتني نقطة 20 على لا لين هادي تاع الزاوية القائمة تاع الكاز اللي درتها لازم تجيني القيمات. داكوغ فوالا دونك هنا القيمات ما على باليش ما تلقاوهمش توصلوا كيما انا باسكو انا هنايا لونغور جونو ديالي درت 50 على جال الطابلو ديالي. انا هنا في لي ميزور عندي 55. دونك نتوما على حساب لي ميزور اللي راح تاخذوهم تاع لا بيرسون ديالكم. اوكي واش نروح ندير؟ راح نربط النقطة جي مع 19 لين دغوات.
هايلي نقطه جي ديالي مع 19 لين دوات. هنا لو ديالي ما يجيش مايل ما يجيش طالع كيما دوفون. داكور فوالا. واش قاعد لي نقطه 21 اللي هي راح تجيني هنا باش نخرج لا فورش تاع لو دو ديالي ماشي كيما الدوفون. قلنا لا فورش تاع لو دو كبيره على تاع الدوفون باسكو عندنا لي فات. هذه هي نفس الحكايه تاع جي 2 جي 1 تاع الايدلي. دونك نروح نحسب جي 2 11 نقص لها 0.5 ونحطها هنايا باش نخرج النقطه 21 ديالي. دونك 25 ونص. دونك هنا نحط 25 وندير نقطة 21 ديالي ونروح نخرج لا فورش ديالي. نحكم بيروكي فوالا بيروكي. هاوليك لو دو ديالي من نقطة 15 غنحط بيروكي ديالي هكذا وندير هاكا لا فورش ديالي تاع لو دو. هايلي لا فورش تاعي تاع لو دو. اوكي ابخي واش عندي نروح نخرج لو تور دو تاي ديالي اللي هو كيف لو تور دو تاي ديفيزي بار 4. هنا في الدوفون درنا لا بانس لا فالور تاعها 2 سنتيم في لو دو راح ندير 3 سنتيم. لو تور دو تاي ديفيزي بار 4 بلس 3 سنتيم. دونك هنا تقريبا هنا عندي 22 بون عندي 22 سنتيم نقطة 22 هكا باش ما نخلطلكمش. نقطة 22 22 سنتيم. اوكي فوالا. نروح نقسم 22 ديالي على زوج باش ندير لا بانس ديالي. اوكي دونك عندي 11 نروح ايدمي لا فالور تاع لا بانس ايدمي. اوكي لا هوتور تاعها باسكو عندنا لي فاس راح تكون واحد من 12 ل 14 سنتيم. دونك هنا انا راح ندير 12 سنتيم. فوالا ندير 12 سنتيم. هذه هي نقطة 22 فتحة. اوكي فوالا. واش قعد لي قعدوا لي هونش ندراسي ليونش ديالي اللي هو من نقطة 22 للنقطة 16. من نقطة 22 للنقطة 16. فوالا. واش قعد لي كيما درت قبل في الديفون راح نكوبي ليجيرمون من نقطة 16 للنقطة جي 3 ومن نقطة جي 4 للنقطة 21 راح نكوبي ليجيرمون. فوالا هذا هو البونطالون ديالي. هذا هو لو دو ديالي وراح يكون عندي لو ميليو ديالي هو نفسه هذا تاع الدوفون. اوكي نونوه اونصومبل باش يبان لنا دوفون ديالنا و لو دو. راح نبدا من الفوق. هنا تبقى لي لين دغوات عندي لا بانس. فوالا لا بانس ديالي عندي لا فورش يعني تاع لا فورش. فوالا دوك هادوك نديرو بالبيروكي. لا فورش ديالي فوالا لي هونش عندي لي هونش. سكو نوار نحكم نكوبي هذا. فوالا نزيد نكوبي هذا والباقي اللي ندوات بالمسطره. بديت لكم اللون باش يتخلط لكمش مع الدوفون. ايوا خليت لكم الدوفون بالروج ودرت لكم لو دو بالفير هكذا. درت لكم كيف فوالا لي في. هذا هو هذا لو فونتاليون شويه نفسو الدوفون. فوالا هذا هو
لو دو ديالي لي في كيما درنا الدوفون كملنا. بون عندي هنا راح ندير لكم هذا اللي بالفير، هذا اللي بالفير اللي هو لو دو، واللي بالروج هو الدوفون باش ما يتخلطوا لكمش. هذا الدوفون اللي بالروج ولا نوار تبدلهم لي كولور. فوالا هذا هو اللودو ديالي وهذا هو الدوفون. هذا هو لو بونطالون دو باز كيما قلت لكم قبيله وكيما وريت لكم في الفيديوهات السابقه كيفاش تغولوفيو لي بونطالون. هذا لا باز توجور تخلوه ابخي تحكموا ورقه واحده اخرى والبابي كاربون ديالكم ولا غولات، تحكموا لا غولات ديالكم وتطراسيو كل واحد في ورقه وحده، هذا تقاديوه تسحقوه. ملي تطراسيوه هذاك هو اللي ديروا له ترانسفورماسيون تاع البونطالون اللي راكم حابينه، سواء كلاسيك سواء باديت سواء سليم سواء ولا باز ما فيهش. كاينه هذيك تاع لا براغيت ما فيهش لا باز. ابخي اذا حبيتوا في الفيديوهات السابقه كتبوا لي برك في التعليقات، اكتبوا لي ندير لكم فيديو باترون لا سويت تاع بونطالون كلاسيك كيفاش يجي في هذيك تاع لا براغيت، كيفاش يجوا لي بوش، كيفاش نديروه سليم. دونك قولوا لي واش راكم حابين برك ندير لكم. دونك فوالا لي في هكا لحقت الى نهايه الفيديو ديالي بعد غياب فتره طويله من الزمن. جيسبر توحشتوني ولا ما توحشتونيش. دونك اذا كنتم حابين نزيد نكمل لكم دي فيديو اكتبوا لي برك في التعليقات. ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع لي زامي ديالكم باش يستفادوا هما ثاني تك معايا ويستفادوا معكم ثاني. دونك فوالا ما تنساوش تتابعوني في صفحاتي على الانستغرام والفيسبوك والتيك توك ثاني. يعني في التيك توك دي فوا نحط دروز في التيك توك، دي فوا نحط دروز مكتوبه في الانستغرام. دونك فوالا هذه هي وصلت الى نهايه الفيديو ديالي. نقول لكم تهلاو في روحكم على خير في الفيديو القادم. سلام.